السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ ان شاء الله يا رب كلكم بخير، صحة وعافية. اكلتنا اليوم مندي الدجاج بطريقة كلش سهلة وسريعة. بنات، هاي بسم الله الرحمن الرحيم. اول ما بدينا بالدقوس، هاي عندنا ثوم مقطعيه وحامسيه بهذا الشكل، وضفنا عليه طماطة. بنات، هاي الطماطة ثارميها ونازعين القشر عنها. وهنا بنات شوفوا، ضفنا عليها خاشوقة المعجون ونحمسهن. وهنا بنات ضفنا عليهن الفلفل الأسود والملح. يعني ما شاء الله ما ياخذ وقت، وشكلها وطعمها يجنن. بنات، اللي حاب حارة يضيف عليها شطة أو فلفل. وهنا بنات هاي دجاجتنا جاي تستوي، حامسينها ببهارات، نوم بصرة وبصل وورق الغار. وهنا شوفوا بنات، نقلبها من جهة لجهة حتى تستوي. هنا هذا تمنا ما شاء الله جاي يتهدر. رب رزقني فاد عشق بس هو لي. هنا بنات حبينا نضيف عليهن ألوان، هاي زهورة جاي تضيف الألوان. بنات، الألوان اختياري، إذا حابين تضيفون أي لون موجود عندكم. هذا احنا ضفنا الأصفر والوردي وراح نضيف الأخضر. هنا خلينا فحماية، ضفنا عليها الزيت على مود يتبهر التمن بريحة الفحم. وهنا ما شاء الله تبارك الرحمن كمل غدانا وسهمنا وسهمكم، ألف عافية.